السلام عليكم خواتاتنا، مرحبا بكم من جديد. اليوم live شباب بزاف بزاف، فيه لقطات شابين بزاف بزاف. bon فيه les robes، فيه bon فيه mélange شباب كيما العادة كيما عودناكم. donc تبعوا معنا. شنو نبداو لهم اسامة؟ راني جايكم retard، راهي 2 تاع الصباح، سمحوا لنا طولنا عليكم. غادي نبداو لكم direct. Bon les robes تاع اليوم عالميين شابين بزاف بزاف بزاف. غادي نبداو لكم من الصغير للكبير. نبداو بال moyen، نبداو بال moyen. وثاتنا دخلنا l'ensemble هذا شباب بزاف بزاف، في la broderie هادي يجي boutonné، حاجة ولا اروع، بضاعة فرنسية ما شاء الله. tissu تاعه بارد تاع الصيف تاع ال saison اللي راهي جاية، top du top، حاجة ولا اروع. فيه la couleur هذيك الباج، فيه ال noir، ال noir تاعه قوة شباب بزاف. La broderie هذه راهي très à la mode. Les tailles فيه 38، شحال فيه les tailles؟ 38 46، 38 46. فيه 3 couleurs، فيه deux beiges، هادي هادي وهادي ماشي كيف كيف. تبغي clair تبغي foncé عليها شوية، ديرينا capture ومرحبا بك. زيد نروحو دروك لهاد الجميلة والشابة والانيقه، تحفة وصاي فيها. شوفوا قدامهم هنا les détails، les détails هادو راهم très très à la mode. عند ال col هنايا، وهادو الحجرة هادي بالمسمار، c'est-à-dire ما طيرش. هادي كي تجي فولار يدخل لداخل، وهاد ال col يقعد يبين كيما هكا، تجي تحفة وصاي. بضاعة تركيه، المواصفات الاواخر، اخر ما انجبت صيحة الموضة كما عودناكم. عندك ال manche هنايا عريض، تجي évasée، الحزام تاعها évasé، ال tissu تاعها فولار شغله في ال nouveau modèle madame. Qualité تاعها ارواحي الحانوت تفهمي بزاف كيما قال لك beaucoup de choses. في هذيك la couleur وفيها هاد la couleur، حاجة تحفة و ça y est. Les tailles تاعها 38 46، موديل قوة و ça y est، موديل عيادي présentable classe. شوف مهما نقولوا عليه ما غاديش نعطو حقه، شباب بزاف بزاف، top du top. يجيب الحزام تاعه كيما راكم تشوفوا، ال volant هنايا قوة و ça y est. نروحوا لكم affaire واحدة اخرى. Bon خواتاتنا هذه كمية محدودة، درناها لكم publication، هذه كمية محدودة درناها لكم ب prix bon محدودة، ماشي كاين حبه ولا زوج، كاين une vingtaine هكا ولا. درناها لكم 490. ما كانش broderie anglaise، robe broderie anglaise دير 490. ضربي الجزائر، تبغي تزيدي موريتانيا زيدي موريتانيا، ما تلقايش 490 robe broderie anglaise شابه بزاف. Les tailles فيها مرحبا بكم. وجبنا لكم affaire واحدة اخرى ثاني، هذه شوية فيها les détails زيادة، فيها la guipure هنايا ثاني 38 46، la broderie anglaise، فيها هذا ال motif، وريتهم هذا ال motif، هذا ال motif فيها هاد ال détail، شفتو كي داير تاع la guipure، حاجة ولا اروع. تجي élastiquée، عندك la guipure تحتها، هاد la guipure تجي شوف بلا doublure هكا باش نوضحو لكم غاية الموديل، تجي بلا doublure، c'est-à-dire هاد voilà حتى لتحت، c'est-à-dire هذا كسموه يغطيه la doublure. Ça y est هاد هربت نبقى نقول لكم هاد ما على باليش، المهم ما تبينكمش خواتاتنا. ال prix تاع هادي درنا لها 590 الف. خوب شابه بزاف و classe وعيادي و top du top، 590 درنا لها 590. Les tailles تاعها 38 jusqu'à 46. اللي راهم خادمين معانا واللي راهم دايرين علينا la broderie anglaise يفهموكم في les commentaires la qualité تاعها كي دايرة. هادي اللي هبلتونا عليها ودججتونا عليها دخلت وما دخلش يديها خاويين. شا جابت معاها؟ جابت معاها ال blanc وهاد la couleur وزيد شا ثاني ال noir. ال noir تاعها تاع كي دايرة، تلبسيها عباءه، تلبسيها غوب، تلبسيها اش غادي نقول لك، حاجة classe و top du top. وصار عندك الكلوش تاعها كي داير، وعندك ال manche تاعها كي داير، عندك قداه manche. حاجة ولا اروع. les détails تاعها بزاف بزاف شابين، راهم يبانو les détails بزاف بزاف شابين. هذه كملت لنا على الحبة التالية وعاودنا وفرناها لكم، الطالب كان عليها بزاف، شابه بزاف واتتنا. واللي داوها ماذا بيكم اللي داوها كما قال لك فضلا وليس امرا، ديروا لنا commentaire على la qualité تاع هذه، حاجة ولا اروع. على باليش راني نقول لكم حاجة ولا اروع، غوب باتم معنى الكلمه، top du top، موديل حصري تاع هذا العام 2024. المهم نروحوا لهذه القوه هذه كما قال لك يعجز اللسان عن التعبير، حاجة ولا اروع. هذه غادي ما غاديش نلقى الكلمة باش نعبر عليها، déjà هي وحدها غادي تعبر على روحها. هذه déjà حطيناها، اللهم بارك، بسم الله ما شاء الله، الناس بتربح. وريلهم وريلهم، هذه ما غاديش نهضر عليها، ندير دقيقة صمت احتراما وتقديرا على هذا ال motif. هاي motif انيق في هذاك الباج ثاني غير la couleur، وفيها ربعه تاع les couleurs، واحد ينسي في خوه. وحده قاست هذه سمو، وحده قاست هذه نهار اللي حاطينها قلت البارح، قاست هذه، بعد شافت هذه، عاود قاست هذه، عاود شافت ال blanc، قاست ال blanc. blanc تاعها شابه. قلنا بين ديهم كاع ولا كيفاه؟ هاي حيه حيه وصاي. ال doublure تاعها. هذه قوة قوه، هذه la classe، la doublure باينه. هادو les robes خواتنا كاع la doublure، كاع la doublure، c'est-à-dire وحده متحجبه تلبسها à l'aise، تخرجي بها à l'aise، تخرجي présentable و classe ومحترمه ومستوره. هاد اللقطة تاع la perle هنايا في ال col راهي très chic، راهي très à la mode، راهي tendance. هنا يدخلوا لها هنايا الفولار باش يبان هذا، باش يقعد يبان هذا، يقولوا له بيها. الرقبة كيقولوا ولا الرقبة ولا ال col، حاجة ولا اروع خواتاتنا. المهم ما نطولوش عليكم، زيد عندك ال blanc تاعها هذه، قادر ما ديريش robe blanche، ديري هذه normal à l'aise كاع، حاجة ولا اروع، classe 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 classe، top du top. les tailles تاعها 38 46. نروحوا للاسود تاعها، القمه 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 القمه. عندك les perles تاع هاي، les perles تاع ال noir تاعها، حجره بالكحل يلا. ونعاودو نكررو هذه الحجرة بالمسمار، c'est-à-dire ماشي تلبسيها يا ما يطولك شوية منها، يطولك شوية منها، تقعد كيما راهي، تلبسيها وتشبعيها وتستفادي منها وتفرحي بها. les tailles قلنا 36 38 46. نروح لكم واحد l'affaire جبناها لكم ثاني اليوم، هذه اليوم شباب زعما اللي تكملها زعما ما تندمش. liquette طويله، حجاب، affaire شابه، فيها les poches كيما راكم تشوفوا، voilà فيها les poches، تجي هنا ال manche تاعها يجي élastiqué هنايا. فيها les tailles 38 46، كيما هذه 46، je pense تلبس 46 normalement. ال prix تاعها درناها 250 mille. فيها هاد la couleur وفيها هاد la couleur. هادي robe liquette تجي هنايا محلولة sur les côtés هنايا، شابه بزاف بزاف. وفيها هاد la couleur هادي 250 فقط، 250 mille. liquette تركيه خواتاتنا، بضاعة تركيه، la qualité ما نهضروش عليها، والسعر باطل par rapport ال prix ال modèle و la qualité. دخلت liquette ثاني هذه، عندك liquette هذه كي هذه ال qualité تاع ال tissu تاعها حديث ولا حرج، شباب بزاف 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 بزاف. ال motif قوه، motif ربيعي صيافي، عندك لوحة فنية وصاي. عندك couleur هذه كي دايرة، هذه كتلتني هاد la couleur حيه وصاي. هذه ديري لها بونطالون زارا عندنا كلاسيك، ولا ديري لها slim، ولا شو اللي ديري هذاك هو. فيها les tailles 38 jusqu'à 46. عندك la couleur هذه ثاني، les couleurs كاع شابين، les couleurs كاع présentables، حاجة top du top. زيد. نروحو دروك نهودو شوية في l'âge. خواتاتنا، هاد l'ensemble جبنا له pull تاعه. Bon، نوريكم l'ensemble هكا، l'ensemble يجي coupe samouraï تاعه هكا كما راكم تشوفوا، la veste ب les poches تاعها وال pull ديري معاه. هذا راه très à la mode تاني. هذا يدير 180 mille، تزيديه مع هاد l'ensemble يولي قوه. وكي تدي 3 pièces نديرو لك un petit prix bien sûr. Bon، هذاك l'ensemble فيه هاد la couleur ال beige وفيه ال marron وفيه هاد الباج. ندير لكم غير rappel خفيف على les couleurs تاعه. في هاد الباج قوة وصحيح، حاجة ولا اروع. هذا ما تعي ما والو، كيما راكي اختي جيبي البنت تقيس. Bon، couleur اللي هذا يلبس 36 حتى 44، تخير couleur تزيد تخيرها. كاين ثاني le choix في هذا ال pull عندك هنا، جا magnifique، حاجة ولا اروع. تخير couleur وتخير ثاني motif من هذاك ال crop top، ال pull ال coupé هذاك، ايوا وتربح. زيد نوريكم ثاني هذا l'ensemble. هذا ثاني affaire تاع اليوم، هذا l'affaire تاع اليوم. هذاك شغل ال motif تاع الليكات، بضاعة تركيه خواتاتنا، والسعر خيالي، شباب بزاف، جدو مغري، حاجة top، la qualité ما نهضروش. شحال درنا على هذا؟ 250 mille. في هذيك la couleur، في les couleurs presque كيما الليكات، شوف خدموا في الليكات وخدموه في l'ensemble. Voilà، يجي coupe droite ولا coupe samouraï، samouraï، والليكات تاعها كيما هكا، تجي فيها ال fermeture في l'arrière هكا، حاجة شابه. في les poches؟ ما فيش les poches، ما فيش les poches. وفيه هاد الشابه، la couleur الشابة هادي. Voilà، 250 mille خواتاتنا، مرحبا بكم. وكاين ال pantalon cargo كيما هكا، ديروا له هاد les pulls هكا، يخرج top du top. راني ندير كيما هكا ثاني، نختمو به ال live. Voilà، عندك هاد ال pull. Voilà، هادو les jeunes filles صغارات تاع هادو اللي يسيو كاع. Voilà، حاجة ولا اروع. Les pantalons كاين انواع، لما عندك le choix في البونطالون ديرهم هكا. هاد ال crop top تبغي تزيدي له une veste خفيفة ولا ماشي مشكل. Voilà هكا. Voilà، normalement كملنا. كاين واحد اللي ماشي محدده، غادي ان شاء الله نفوتو لكم. خواتاتنا، لحقنا la fin تاع الفيديو. مرحبا بكم خواتاتنا، max de partage الله يخليكم. متتبعين صفحة بي vêtements، الله يخليكم max de partage. شعب قدام max de partage. ليلة سعيدة وصحة سحوركم.